خلّيني أقول لك جملة ناس كتيرة هتختلف معاها، حسام البدري يمكن يكون واحد من أنجح المدربين في تاريخ الأهلي، لكن في نفس الوقت واحد من أقل المدربين اللي الجمهور اقتنع بيهم وبإمكانياتهم وقدراتهم. متخيل المفارقة؟ مدرب كسب الدوري بدل المرة 3 وكسب دوري أبطال إفريقيا والسوبر الإفريقي وكاس مصر، ومع ذلك الجماهير كانت بتطالب برحيله. طب أزيدك من الشعر بيتين 3، الأهلي تحت قيادته حقق أكبر عدد من الانتصارات في موسم واحد 28 انتصار، والأهلي تحت قيادته برضه حقق بطولة الدوري بدون هزيمة موسم 2018 2017، وبقى تاني مدرب مصري يحقق الإنجاز ده بعد محمود الجوهري. طب خد دي كمان، الأهلي تحت قيادة البدري حقق أكبر عدد من الأهداف في موسم واحد برصيد 75 هدف، وكمان حقق أكبر عدد من النقط في موسم واحد ب 88 نقطة قبل ما يكسر رقم السويسري فايلر في الموسم اللي بعده ب 89 نقطة. الله، طب إيه الحكاية؟ هل حسام البدري كان مدرب ناجح فعلا ولا مجرد مدرب عاش في ظل إنجازات مانويل جوزيه؟ ولا هو كان محظوظ عشان عاصر جيلين من أقوى الأجيال في تاريخ الأهلي؟ الحقيقة إن قصة حسام البدري فيها لغز كبير. إزاي مدرب يحقق كل البطولات والأرقام دي ومع ذلك اسمه ما يتحطش أبدا جنب أساطير التدريب في الأهلي؟ فهل المشكلة كانت في البدري ولا في توقعات جمهور الأهلي نفسها؟ وعشان نقدر نحل اللغز ده لازم نرجع لسنة من أصعب السنين في التاريخ الأهلاوي، 1 فبراير 2012، أسوأ يوم في التاريخ الكروي المصري والعربي. هتقولي طب ليه يا عم أحمد نبدأ بالغم ده؟ واشمعنى يعني الولاية التانية للبدري مع الأهلي بالتحديد؟ هقولك عشان الولاية التانية للبدري مع الأهلي فيها حل لجزء كبير من لغز البدري والجمهور. بعد مجزرة بورسعيد واستشهاد 72 راجل من خيرة شباب البلد، الكرة في مصر وقفت تماما بكل فئاتها. أفضل لاعبين الجيل أعلنوا اعتزالهم وعدم قدرتهم على اللعب مرة تانية، زي تريكا وبركات ومتعب وفتحي ووائل جمعة وغيرهم. المدرب الأسطوري للأهلي مانويل جوزيه بينهي عقده مع الفريق ويرجع البرتغال. ظروف صعبة جدا على النادي بكل مسؤوليه، ودي خصوصا إن الأهلي صعب ينسحب من بطولة أفريقيا عشان العقوبات الكبيرة اللي هيفرضها الكاف في الحالة دي. اضطرت إدارة الأهلي إنها تستعين بحسام البدري مرة تانية، بس المرة دي تختلف تماما عن المرة الأولى. ولاية هيبان فيها شخصية البدري الحقيقية، وهتبدأ فيها مواقف الخلاف بين البدري والجمهور وكمان إدارة النادي. خد بالك بقى هنا، الفرقة فكة، خارجة من كارثة، مفيش كورة في مصر، الجمهور فاقد شغفه بالكورة تماما، لكن البدري اللي مسك الفرقة من دور المجموعات قدر يلم الفرقة من جديد وأقنع كل اللعيبة اللي أعلنوا اعتزالهم بعد اليوم المشؤوم ده إنهم يرجعوا في قرارهم ويكملوا البطولة. بيكمل الأهلي مشواره في دوري أبطال أفريقيا 2012 عشان يصعد أول مجموعته اللي كانت بتضم مازيمبي وتشيلسي الغاني والزمالك المصري، وبيقابل فريق في قبل النهائي ما سمعتش عنه قبل كده ولا سمعت عنه بعد كده، اسمه سانشاين تقريبا. وطبعا بيعدي الأهلي ويصعد للنهائي عشان يقابل الترجي. ورغم إن الأهلي تعادل هنا 1-1 إلا إنه قدر يفوز في رادس 2-1 ويسيطر على المباراة تماما بالطول والعرض عشان يقدم البدري واحدة من أفضل مبارياته على الإطلاق، ويبدأ يثبت اسمه عند الجمهور الأهلاوي اللي كان بالفعل بدأ يحس إن الراجل ده عنده حاجة ممكن يقدمها. طيب، ما الدنيا ماشية زي الفل أهي، أمال إيه اللي حصل؟ لا أبدا ولا حاجة. اللي حصل إننا بعد ما صعدنا من دور المجموعات في بطولة أفريقيا 2013 اللي هي السنة اللي بعد 2012 اللي خدنا فيها البطولة، صحينا من النوم فجأة لقينا رئيس نادي أهلي طرابلس الليبي بيعلن التعاقد مع حسام البدري بدون أي سابق إنذار. مرة واحدة مديرك الفني اللي المفروض إنه ابن من أبناء النادي، مش راجل أجنبي يعني جاي ياكل عيش، يسيبك في نص الموسم فجأة. طبعًا البدري علّل بعد كده اللي حصل إنه كان مبلّغ الخطيب بالقرار، وكان مبلّغ الإدارة كلّها، والإدارة أنكرت ده، وكمان قال إن عنده أسبابه زي إنه طلب من الإدارة التدعيم بلعيبة معيّنة، والإدارة ما قدرتش تحقق مطالبه، وده اللي خلّاه يمشي، رغم إنه صرّح كتير قبلها إنه مستحيل يمشي في نُص الموسم، ولو عنده عروض هيناقشها بعد نهاية الموسم. لكن مش دي الأسباب الحقيقية، السبب الحقيقي هنعرفه بعد شوية لمّا نجمّع الخيوط كلّها مع بعض. طبعًا أنا مش محتاج أقول لك إحساس الجمهور وقتها عامل إزاي، رغم إن نفس الجمهور كان مبسوط جدًا بقرار إقالته في أول ولاية له، بس ده يمكن عشان في أول ولاية للبدري ما كانش وصل للنضج اللي الناس شافته ولاحظته في 2012، ده غير إنها كانت ولاية ليها ظروفها يعني. عشان إدارة الأهلي بعد إقالة مانويل جوزيه في نهاية موسم 2009 اتعاقدت بالفعل مع المدرب البرتغالي نينو فنجادا، قبل ما يعتذر مدرب الزمالك السابق عن العقد اللي وقعه ويرجع في كلامه تاني، في قرار بيوصفه هو نفسه إنه ما كانش قرار موفق، وإنه ندم عليه كمدرب محترف بعد كده. الإدارة ما لقتش قدامها غير حسام البدري اللي بقى أول مدير فني مصري للأهلي من 17 سنة من أيام محمود الجوهري. البدري اللي كان بدأ مشواره مع الفريق الأول في 2000 لما اتصعد من مدرب في قطاع الناشئين لمدرب مساعد في جهاز الألماني ديكسي، لكن التطور الحقيقي بدأ يحصل له في الموسم اللي بعده مع قدوم مانويل جوزيه اللي علمه الصرامة والانضباط وكان له تأثير كبير في تكوين شخصية البدري كمدير فني. لكن رغم إن البدري كان متأثر بمانويل جوزيه إلا إنه كان له وجهة نظره الفنية الخاصة بيه
وعشان كده أول قرار خده البدري وقتها هو تغيير طريقة اللعب من 5-3-2 ل 4-4-2، وده بدأ يثير تساؤلات عند الجمهور. هل لعيبة الأهلي هتقدر تغير الطريقة وتحافظ على طريق الانتصارات اللي بتحققها بقالها 5 سنين متواصلة من السيطرة على الكرة الأفريقية والكرة المصرية؟ ولا الموضوع ممكن ياخد وقت، ولا ممكن يفشل أصلا ونكتشف إننا غلطنا في تغيير الطريقة؟ إجابة الأسئلة دي موجودة في أحداث الموسم نفسه، من أول فترة الإعداد لحد نهاية الموسم. لو وصلت معايا لحد هنا، اعمل لايك للفيديو عشان يوتيوب يقترحوا العدد أكتر من المتابعين، وما تنساش تشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. البدري في فترة الإعداد قرر يدخل بطولة ودية في لندن مع سيلتيك الاسكتلندي وبرشلونة الأسباني. أنا مش عايز أقول لك إيه حصل في الدورة دي، أنا هكتفي بس إن أقول لك النتائج. الأهلي خسر 5-0 من سيلتيك و4-1 من برشلونة. لكن الحقيقة إن الأهلي بدأ الدوري بشكل مش بطال. أي نعم كان بيكسب ماتشين ويتعادل ماتش، إلا إنه مع نهاية الموسم قدر يفوز بالدوري وبفارق 10 نقاط عن الزمالك. أما في دوري الأبطال فالحقيقة إن الأهلي عمل الموسم ده مباريات تاريخية، زي مباراته قدام الاتحاد الليبي اللي شهاب حسمها في آخر ثانية بهدف صاروخي أعلن عن صعود الأهلي لدور المجموعات، عشان يكمل الأهلي طريقه ويخرج من الدور نص النهائي قدام الترجي، في مباراة اتعرفت بعد كده باسم فضيحة مايكل إنرامو بعد احتساب الحكم لهدف من لمسة إيد واضحة جدا. أما في بطولة الكاس فصعد للنهائي بعد ما كسب الزمالك في دور ال 16 3-1، لكن خسر البطولة قدام الجيل الذهبي لحرس الحدود بقيادة طارق العشري. لكن في المجمل حسام البدري عمل أداء مش بطال سواء في بطولة الدوري أو بطولة أفريقيا، وقدر كمان يصعد مجموعة كبيرة من الناشئين زي أحمد شكري وشهاب أحمد وعفروتو وغيرهم من جيل كأس العالم للشباب 2009، اللي بسم الله ما شاء الله يعني مفيش ولا واحد فيهم كمل بعد كده. لكن مع بداية موسم 2010 2011 كان واضح إن الأداء مش زي الموسم اللي قبله، لحد ما وصلنا للأسبوع ال 11 اللي خسر فيه الأهلي بنتيجة 3-1 من الإسماعيلي في استاد الإسماعيلية. عشان تفوق إدارة الأهلي وتاخد قرار برحيل حسام البدري عن الفريق ورجوع الداهية البرتغالي مانويل جوزيه، اللي كمل الدوري وفاز بيه في النهاية بفارق 5 نقط عن الزمالك بعد ما كان مستلم الفريق والفارق 6 نقط لصالح الزمالك. قرار الإقالة ده ودى البدري لواحدة من أهم وأنجح تجاربه، عشان في ديسمبر 2010 بيعلن نادي المريخ السوداني التعاقد مع حسام البدري، ويعمل البدري موسم خرافي مع المريخ ويفوز بالدوري بعد الفوز في كل المباريات باستثناء مباراتين، واحدة انتهت بالتعادل وواحدة بالهزيمة. في الموسم اللي بعده بيتصدر الدوري الدور الأول والدنيا ماشية زي الفل، وبتصحى جماهير المريخ على خبر استقالة حسام البدري في نوفمبر 2011 بدون سابق إنذار. حسام البدري بيعلل ده بعد كده لوجود أمور شخصية بتتطلب وجوده مع أولاده في كندا. الأمور الشخصية دي بتنتهي بعدها بكام يوم تماما لما هيعلن نادي إنبي التعاقد مع البدري في ديسمبر 2012 بدل من مختار. وبكده لو بصينا على تاريخ البدري من بداية توليه مسؤولية الأهلي لأول مرة كمدير فني لحد الاستقالة المفاجئة من الأهلي في 2013، هتبدأ تفهم المنطق اللي بيحرك الراجل ده. حسام البدري اللي بيحركه هي الماديات فقط ليس إلا. هتدفع هوريك اللي عمرك ما شفته، إنما ببلاش ما عنديش حاجة اسمها ببلاش. وهنروح بعيد ليه؟ تعال نشوف اللي حصل في الولاية التالتة عشان أثبت لك كلامي ده بأحداث حقيقية. واحد يقول لي يا عم أحمد إحنا في زمن احتراف وطبيعي اللي يحرك المدير الفني هي الماديات، والكرة كلها بقت ماديات بدليل زيزو وبن شرقي وعاشور وغيرهم. هقول لك معاك حق في كل اللي قلته، بس ما تسيبنيش في نص الموسم لايص. كمل الموسم بتاعك وربنا يوفقك في اللي جاي، وده احتراما للجماهير قبل مجلس الإدارة. طبعا اللي حصل بعد كده هو إن البدري مسك أهلي طرابلس لمدة 6 شهور بس قبل ما يتعرض لمحاولة اغتيال ويرجع تاني على مصر في نهاية 2013. بعدها بيعلن الاتحاد المصري لكرة القدم التعاقد مع حسام البدري لقيادة المنتخب الأولمبي، والهدف كان واضح: التأهل لأولمبياد ريو دي جانيرو 2016، وده اللي ما حصلش لما خرج البدري من بطولة أفريقيا 2015 تحت 23 سنة من دور المجموعات، وطلعنا كمان مركز رابع في المجموعة عشان نروح بعدها للولاية الثالثة للأهلي. اللي حصل في الولاية الثالثة شيء عجيب وغير متوقع تماما الحقيقة بالنسبة لي. الأهلي في أغسطس 2016 بيعلن عن تولي البدري القيادة الفنية للفريق خلفا للهولندي مارتن يول. طبعا مجلس إدارة الأهلي في الوقت ده كان برئاسة مهندس محمود طاهر، اللي شاف إنه عادي جدا يرجع البدري يمسك الأهلي تاني بعد الموقف الغريب بتاع 2013، وعلل ده إن الخلاف كان مع مجلس إدارة سابق ومش مع مجلسه. لكن بنود الاتفاق كانت بتنص على إن البدري ياخد مرتبه من النادي وياخد جزء من جيب المهندس محمود طاهر الشخصي. الأهلي مع البدري خد بطولة الدوري مرتين متتاليتين، 2016 2017 و2017 2018. وموسم 17 18 ده بالذات الأهلي كان واصل لدرجة فنية عالية جدا وحقق أرقام قياسية كبيرة قوي زي اللي قلناها في أول الفيديو. وكمان خد كاس مصر 2017 وخسر نهائي أفريقيا 2017 بعد ما عمل أداء عالي جدا ونتائج كبيرة
زي الفوز على الترجي في رادس 2-1 والفوز على النجم الساحلي في استاد القاهرة 6-1. لكن مع رحيل مجلس محمود طاهر جزء الراتب اللي كان بيدفعه من جيبه الخاص خلاص بح. بدأت بقى الخلافات مع البدري والمواقف الغريبة سواء مع الإعلام أو الجمهور أو الحكام أو حتى مجلس الإدارة، اللي هو أنا ما باخدش فلوسي كاملة فما تقرفونيش بقى، عشان يبدأ الفريق في تقديم أداء ونتائج سيئة جدا تجبر مجلس الإدارة على قبول الاستقالة في مايو 2018. وفي سنة 2019 وبعد خروج مصر من أفريقيا 2019 من دور ال 16 على أرضها وسط جمهورها، تمت إقالة خفير أجيري وتعيين حسام البدري مدير فني للمنتخب الأول. ورغم إن النتائج ما كانتش سيئة مع المنتخب إلا إن الأداء كان في قمة السوء، وكانت بدأت مشاكل كتيرة تظهر زي مشكلته مع مصطفى محمد ومشكلته مع أحمد فتحي لما قرر سحب الشارة منه واداها لمحمد صلاح، وقال إن دي وجهة نظر فنية وإنه كمدير فني من حقه يخلي الشارة مع اللاعب اللي هو يقرره. البدري قاد الفريق في 9 مباريات رسمية، كسب 5 وتعادل 4 وما خسرش، لكن الجمهور المصري ما كانش مقتنع بالمنتخب، وده اللي خلى الاتحاد يقيله في سبتمبر 2021. بعدها البدري كان له تجارب قصيرة في شمال أفريقيا مع صفاقسي ووفاق سطيف، لكنها ما كانتش تجارب ناجحة، وصولا لتوليه القيادة الفنية لأهلي طرابلس في 2025 عشان يحقق معاهم الثلاثية الموسم اللي فات، يبقى قريب جدا من تحقيق الدوري الموسم ده. خد بالك يا صديقي، أنا هنا مش جاي أحكم على حسام البدري، أنا جاي أعرض لك الحقائق والحكم في الآخر ليك أنت. ودي كانت مسيرة واحد من أغرب المدربين في تاريخ الكرة المصرية. مستني أسمع رأيك في الكومنتات. هل البدري مدرب كويس وينفع يرجع الأهلي تاني، ولا هو مدرب إمكانياته قليلة؟ لو عجبك الفيديو أو النوع ده من المحتوى اعمل لايك للفيديو واشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. شكرا واشوفكم على خير.